نايضه نايضه بين الاعلامية المصرية هاله سرحان وقبيله ابي رغال. علاه هذوك الناس ما يقدروا حتى واحد؟ لانه الاعلامية هاله سرحان المصرية هذيك ردت على بسمه بوسيل مروكيه. هذه بسمه بوسيل كانت زوجة ثامر حسني، مغني ثامر حسني. هذاك ثامر حسني زوج هذه المروكيه واعطى لها الجنسية هكذا. بعدين خي طالقوا كل شيء، واخر مرة دارت واحد interview وتم ذكرت وهضرت على ثامر حسني وانه ما دارش فيها الخير، وان عيشها في مصر في حديقة الحيوانات كما قالت. فهمتني؟ مالا هلا سرحان ردت عليها وقالت لها بنت الناس انتيا كنتي دايرة ثامر حسني كوبري كما يقولوا هما قنطرة، حنايا بالتعبير تاعنا حنايا دايرتيه قنطرة للشهره. انتيا في حياتك complet خرجتي البوم واحد كيما هكذا وما تسوايش. كي قالت كيما هكذا رجعوا لها قبيلة بني رغال، رجعوا عليها وفي les commentaires كيما هكذا طاحوا. راك تعرف هذوك العباد هذوك بلا ما نقول لك دائما الهضرة تاعهم ما تسواش. هي تسكت ما تسكتش، عاود نشرت واحد التغريدة وقالت بانه هذاك الشعب هو اردل خلق الله على الارض، اردل الشعوب على الارض. هذاك القوم ما يسواوش، هذاك القوم يعني قالت لك الله يكون في عون الجزائريين كي راهم ساكنين حداهم. كي قالت هذه الهضرة هذه قال لك هذه الاعلامية سبت المراركه كل وما قدرتناش، ودخلوا فيها المؤثرين والفنانين والسياسيين، والدعوة كبرت ولاو يطالبوا فيها بالاعتذار، لكنها jusqu'à présent لحد الان قالت لهم لا ما نعتذرش، وزادت عاودت دارت اعاده نشر لهذيك التغريدة وانه المراركه هم اردل خلق الله على الارض. هذو الناس يعني بشهادة العالم complet انهم اردل خلق الله على الارض. mais c'est pas la peine باش نزيدو نماكيجيو فيها ولا نزوقوها ولا حاجة كما كذا. حقيقة متكشفه للعالم كامل واجمع، على بالهم ام شنطه تستعمل الجسد تاعها باش توصل للشهره فقط. الى عندكم هضره وعندكم جواب غير هذا قولوه لي في les commentaires. هذا مكان، تهلاو في رواحكم، السلام عليكم.